L'inspecteur طاهر، اسمع، في الحين روح جيبوا لي المكتب تاعي وروح فتش على سي جمال المفتش السري وقولوا يجي في الحين، كذلك راني نستنى فيهم. وش جبت لنا نعملو هنا inspecteur؟ جينا نحط شوية نتاع l'essence. او و l'essence هنا. او زين عن بالي كاين الطريق، c'est pas la peine تعيط. سي محمد، يا ال pompiste، سي محمد. واش كاين؟ واش تحب؟ اعطينا شوية نتاع l'essence يرحم والديك. l'essence البابورات ماشي الطوموبيلات. هيا روح تملح على روحك، روح. راح تملح انت يا حط صنح، هاوت عندك الزهر راك بعيد يا حل pompiste complexé. Inspecteur، inspecteur، هاتو. هذا هو المضرب اللي كنت نحكي لك عليه، اسمه سيدي فرج. في عام 1830 فرنسا هجمت علينا منا، كنا نستناوها من الشرق جاتنا من الغرب. راك تشوف هذا البنيان كاع بكري ما كاش، كان غير الرمل والبحار، ما كانوا غير البابورات البحرية، بابورات معمرين عسكر بالمدافع. L'apprenti اين نوض انت راك تحكي عليهم، ما تكلشي كنت معاهم. الي خرج. جمال والوعي نتاعك. ايه او ça y est commencé انت، عاود انا l'inspecteur الطاهر. اسمح لي. اروح انت منا، اروح. او ما تزيدش تغلط هكذا يرحم والديك. اسمح لي جمال، احكي لسي طاهر الحكاية اللي حكيت لي البارح. في الحقيقة يا سي طاهر القضية راهي صعيبة بزاف. الاسبوع اللي فات جاونا جماعة سياحيين من l'agence نيكرمان. يلا. سكنوا عندنا هنا. الجماعة اللي ساكنين هنا في الجزائر باش يديروا جولة مده شهر، في وسطهم امراة وراجل. على هادي تعيطوا لي وراكم تمسخروا بيا، ودي شكون تحب ندير لك انا وت عندكم مراة وراجل، ما عندكمش فاين تسكنوهم انتم. ما راكش فاهم المقصود يا سي طاهر. المراة والراجل اللي رانا نحكيو عليهم نعرفوهم هادي مده 3 سنين، كل عام يجوا عندنا باش يجوزوا العطلة الصيفية. هادي حيرتكم. تحيرنا يا سي طاهر على خاطر الراجل اللي موالف يجي مع هاد المراة ماشي هذا. بيتيت المراة نتاعو زاد تزوجت. ممكن بالك زوجت زوج خطرات مع راجلها. بيتيت الراجل اللي راه معاها دركا هو راجلها نتاع الصح. ماشي راجلها. سمحوا لي سمحوا لي، انا على حسب ما فهمت المراة هادي راهي تغلط في راجلها. ريتي ريتي، ده انت راك تصبع في حمار ميت. ما فهمت والو، ماذا بكم تسكتوا؟ اوه بالعقل عليك، c'est pas la peine تعيط، عارف مع من راك discuter. اسمح لي يا سي طاهر، اسمح لي. زاد عنده بزاف ويخدم معاكم. 4 سنين. سي طاهر ماذا بك تفضل اوراق الشرطة تاع سيد وسيده واتس. اقلعيتك انت، اقلعيتك، toujours تحب تدخل لازك انت. وهذه التصويره درناها العام اللي فات كي درنا المشوي. تي شكون الفرطاس هذا اللي قاعد قدام المراة نتاعي؟ انا سي طاهر. Mais راكم camouflés. وهذه درناها البارح يا سي طاهر. Mais عاود ماشي كيف كيف. اما لا واتسون اللي راه هنا ما راهوش واتسون الحقيقي. زم فمك انت toujours تحب تدخل روحك، عاود نعرفك. Inspecteur قلت. يا زم فمك يرحم والديك. فين هما هاد الناس؟ عاود انا حبيت نشوفهم. راحوا الصبحة هذه مشاو يديروا الجولة تاعهم. Bon هاد قاعد انت وما لازمش نبرديو الوقت. خذ حاول البرنامج نتاعهم. هذا ال plan نتاعهم. ها؟ ليش رايك بهذيك الحكاية اللي حكاها لنا الفرطاس نتاع ال directeur؟ على حسب ما فهمت يا inspecteur عندي شهر راحة في العام حبيت تخدمني فيه. ايه ناض ما كاش الراحة في ال métier نتاع la police. Alors الوقت اللي هاو تكون الخدمة تخدمي بي c'est tout. عاود انا l'affaire هذيك عاود عجبتني، يتعين لي عاود كاين حل قتيله. حبسني هنا inspecteur. ليش كنت تحب؟ عاود انا راني حبست انا. انت وين تروح تشوف السرقات والقتيلات، الناس راهي تحوس، راهي تسمش، راهي تعوم، راهي تلبس، راهي تتزوج، راهي تعرس، راهي تشطح، راهي ترقد، راهي تاكل، راهي تاكل يا inspecteur، راهي تاكل، راهي تستبن في الحياة، وانت حبيت تخدمني. قال لك خرج من الحبس طاح في بابو. هيا حبس البغلة نتاعك. هاو تاك الفرطاس نتاع ال directeur هاو تكنا وتبات en vacances، alors حنا نتبعو ال vacances نتاعو. واش حب يقول les vacances؟ يعني نخدمو ونجوزو les vacances. Bien sûr، هاو انا بانسيت الكلش. بارك الله فيك inspecteur. Merci. الشي اللي يهمنا حنا يلزم نعرفوا واتسون الحقيقي وين راح. عاود هادي ما تخلك انت، عاود انا اللي راني مبانسي لها. عاود دركينا يلزم منا ونلقاوهم. على حساب السمش راهي 12، من غير شك راهم ياكلوا. Inspecteur الطاهر مستكلف ب les affaires نتاع كتيلات و les affaires نتاع الشركات و les affaires نتاع les mineurs نتاع ال port نتاع الطاكسيات نتاع الفوربيات نتاع ال crime économique aussi. هذا ما درت والو. Oh t'es sûr نتا وما درت والو؟ ما تخافش ما تخافش، ولا المهم نتاعو. وعلاش inspecteur؟ قاعد دايما apprenti. اودي شكون حبيت تولي privé انت؟ ريح tranquille، راك تاكل في الخبز معايا et c'est tout، ريح انت. عندي الخدمة. هاود انا aussi عندي الخدمة. ما جاكمش شحال groupe نتاع touristes هنا انكليس؟ ما عندناش الانجليز هنايا، عندنا فرنسيس، اسبانيول، polonais، suisse، kabyle، danois، canadien، égyptien. Inspecteur، من حق لك تريتيلو. اميريتو في واحد البلاد فين الريتي؟ عاود هو وكف لي في وسط الطريق، او كريب كرازيتو انا. هاو جاي. ريتي à droite. اميريتو في واحد البلاد. راني نقول لك ريتي à droite. عاود انا قلت ما ريتيش، عاود انا راني service. ما كان لا service لا والو، ريتي à droite ولا تنبلاري. اروح انت حبسها. اسمع يا inspecteur، ريتي راك تعديت على القانون. راك تسمع واش يقول صاحبك، ما راك شاهد. معلوم راني شاهد، ما خلانيش واش نقول. عاود انت aussi contre عليا. ها؟ Alors تكريتيك وتهبط tout de suite. Ah oui، ما لا يقول الحق يخرج من البلاد. Attention، عاود سكت عند برانات. لا لا لا، هذاك ما خص. عاود تنا اللي يدير حمالتي. شحال بقى لكم essence؟ على حساب الطابلو بقاو واحد 6 ولا 7 ريتلات. ما لا راني نحل لكم الطريق، وانت كي خلاص l'essence نتفاهم معاك. ادنا ادنا الليك. روح بالعقل يا inspecteur، روح بالعقل.